ماما شو الطبخة اليوم؟ كنت ناقعة حمص وبدي أسلقه. يلا لازم تحذري شو رح أعمل. أوكي، بس رح تساعديني؟ تنفع مقبلات لرمضان. سلقت الحمص وبعدين رح أعمل الصوص: بقدونس وفلفل حار وتوم وعصير كتير ليمون وزيت زيتون وشوية ملح. بقلبهم مع بعض وبتركهم على جنب. وتاني شي رح أخلط الحمص مع ماء سلق الحمص بهالطريقة وأخلطهم بالخلاط ليصيروا مثل الكريم، وأضيفها فوق الخلطة اللي عملناها بالأول. وأهم مكون هي الطحينة. استعملت طحينة الصداوي من الكويت لأنه طبيعية 100%. ضفت معلقتين لبن وقلبتهم كتير منيح مع بعض، ورح أطبقها بصحن كتير حلو. حطيت حبات الحمص مع خلطة الحمص اللي عملناها ومنسبحهم مع بعض، وبزينها بزيت الزيتون والصوص اللي عملناه بالأول. حزرت حمص. غلط، ما بسموها حمص. يلا انتو بالتعليقات احذروا شو اسم هاي الأكلة ومن أي بلد، ولا وما تنسوا تجربوها برمضان.